سامسونج بتواصل الإبداع والتألق وبتعلن عن موبايل جديد في الفئة السعرية المتوسطة من سلسلة ال A، وهو السامسونج جالاكسي A55 5G. موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف العيوب والمميزات، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم أولا بالمواصفات العادية للموبايل، والبداية مع التصميم. الموبايل يا أصدقائي مصنوع من خامات زجاجية سواء الظهر أو الواجهة الأمامية، إنما الإطار مصنوع من الألومنيوم. والموبايل مقاوم للماء والغبار بشهادة IP67، بيفضل تحت المية لمدة 30 دقيقة على عمق متر. أبعاد الموبايل: الطول 161.1 مللي، والعرض 77.4 مللي، والسمك 8.2 مللي، والوزن 213 جرام. الحقيقة التصميم رائع وشيك، ومن أهم مميزاته مصنوع من خامات زجاجية علشان يدي شكل جمالي أكتر للموبايل ويكون ملمسه حاجة مختلفة، وهو نفس تصميم الجالاكسي A54 5G الإصدار اللي قبل كده، ولكن يعيبه إن سمكه تخين شوية والوزن تقيل. مع الوقت هتتعود على التقل والتخانة في إيدك. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G، وبيدعم تركيب كارت ميموري. هتركب شريحة واحدة مع كارت الميموري، هتركب الشريحتين وتستغنى عن كارت الميموري. وشبكات الاتصال قوية والإنترنت سريع، سواء بتشغل داتا أو بتشغل واي فاي، والبلوتوث كمان سريع. والجالاكسي A55 5G بيدعم تقنية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية السمارت فيو لعرض الموبايل على شاشات التلفاز، وبيدعم خاصية الأوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وكمان الموبايل بيدعم صوت الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف، سواء في المكالمات او في مشاهده الفيديوهات. تجربه الصوت هتكون قويه ونقيه. والجالاكسي A55 5G بيدعم بصمه الاصبع مدمجه في الشاشه اسفل الشاشه، وبيدعم بصمه الوجه او خاصيه التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب عن طريق السوفت وير، والبوصله وجيروسكوب عن طريق الهاردوير. وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات زي ما انت عايز، وتشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهه One UI 6.1، احدث واجهه من سامسونج، وهتاخد تحديثات نظام لمده 4 سنين وتحديثات امان لمده 5 سنين. والوان الموبايل الكحلي والازرق التلجي والبنفسجي الفاتح والليموني زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في السامسونج جالاكسي A55 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 25 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في التصفحات في الإنترنت أو السوشيال ميديا، أو في الصور أو في الفيديوهات، أو في أي استخدام أنت عايزه. وممكن البطارية تقعد معاك لمدة يومين لو أنت مش بتلعب على الموبايل. واللي هيساعد في أداء البطارية الكويس دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال4 نانومتر. نيجي بقى لمساحة التخزين. الموبايل بأكتر من إصدار. الإصدار الأول رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والإصدار الثالث والأخير رام 12 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري زي ما قلت لكم مع شريحة واحدة، اما لو هتركب الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. اما عن اداء الجالاكسي A55 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف، قديم ولا جديد؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا اصدقائي من تصنيع شركة سامسونج، هيستخدم لاول مرة في الجالاكسي A55 5G اكسينوس 1480 5G ثمان النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. والمعالج الرسومي جديد برضه، هيستخدم لاول مرة اكسكليبس 530. المعالج جديد، وحسب التقييمات والاختبارات هيقدم اداء رائع جدا في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب الخفيفه او حتى في الالعاب التقيله زي بابجي وكول اوف ديوتي او فري فاير، او العاب السيارات اللي بيكون الجرافيكس بتاعها عالي. وكمان المعالج في الاستخدامات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور، او حتى في مونتاج الفيديوهات، او في التعديل على الصور، او في اي استخدام انت عايزه، بيقدم اداء رائع جدا، اداء سريع وسلس. وكمان من اهم مميزاته بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، بيخلي الصورة رايقة وواضحة ومحترمة. تعالوا بقى نشوف شاشة الجالاكسي A55 5G، واللي بتكون قوية من نوع السوبر أموليد على شكل الثقب، بحجم 6.6 بوصة، بجودة الفول اتش دي بلس، بدقة 1080 بكسل في 2340 بكسل، مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 390 بكسل لكل بوصة.
والشاشة عليها طبقة حماية من نوع كورينينج جوريلا جلاس فيكتوس بلس، ومعدل السطوع 1000 شمعة علشان الشاشة تكون واضحة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات، أداء سريع وسلس، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة زي ما قلت لكم بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب الرسوميات العالية بشكل عام، وكمان في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو تصفحات السوشيال ميديا أو في استخدامات الصور أو في مونتاج الفيديوهات. الشاشة بتقدم أداء رائع وتفاصيلها عالية رايقة وواضحة وألوانها متناسقة جدا. نيجي بقى لكاميرات السامسونج جالاكسي A55 5G. أولا الكاميرا الأمامية واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان وتفاصيلها واضحة، هتاخد صورة سيلفي على الرايق. أما الكاميرات الخلفية بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، وبتدعم المثبت البصر الالكتروني علشان الصوره ما تكونش مهزوزه اثناء التصوير خاصه في الفيديوهات. اما الكاميرا الثانيه بدقه 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2 للتصوير الواسع الترا وايد. والكاميرا الثالثه والاخيره بدقه 5 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4 للتصوير الماكرو بتقرب الاشياء الصغيره او الكتابه الصغيره. وطبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي والتصوير البطيء سلو موشن، وبتدعم المؤقت الذاتي ووضع اشاره الكف والالتقاط المتتابع، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K بدقه 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 اطار في الثانيه. الكاميرات الخلفيه هتقدم اداء رائع جدا من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه ومحترمه، ومن اهم مميزاتها بتدعم المثبت البصر الالكتروني وتصوير الفيديوهات بجوده ال 4K. يعني لو انت منشئ محتوى بتصور فيديوهات توكل على الله واشتري الموبايل، لان ما ينفعش سامسونج تكون هي المصنعه لعدسات الكاميرات وموبايلاتها تقدم اداء ضعيف واي كلام في التصوير في كل الفئات السعريه. ده الموضوع بمنتهى البساطه وبكل سهوله يا صديقي العزيز. تعالوا بقى نعرف مع بعض محتويات علبة السامسونج جالاكسي A55 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وكابل USB ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال ودليل البدء السريع أو كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة لا جراب ولا راس الشاحن، وده بقى أمر معتاد بالنسبة لسامسونج. نيجي بقى للعيوب والمميزات للسامسونج جالاكسي A55 5G. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل في أي فئة سعرية خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. خلينا نبدأ مع بعض أولا بالعيوب. من عيوب الموبايل لا يدعم مدخل سماعات الأذن، ولكن بتشغل سماعات الأذن عن طريق تحويلة بتشتريها، بتشغلها عن طريق منفذ الشحن. والعيب الثاني في الموبايل سرعة الشحن 25 واط، ليس 67 واط ولا 33 واط زي ما بنشوف بعض المنافسين، ولكن ده أصبح أمر عادي وأمر معتاد من سامسونج مهما كانت فئة الموبايل السعرية. سرعة الشحن واحدة 25 واط. والعيب الثالث في الجالاكسي A55 5G يفتقد إلى كاميرا تقريب تيليفوتو. والعيب الرابع في الموبايل لا يوجد في العلبة لا راس الشاحن ولا جراب، وزي ما قلت لكم ده أصبح أمر معتاد بالنسبة لسامسونج. وآخر عيب في الموبايل حواف الشاشة سفلية كبيرة نسبيا. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات السامسونج جالاكسي A55 5G البطارية كبيرة هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه استخدامات عادية. والميزة التانية في الموبايل التصميم جيد من الإزاز مع حماية متكاملة ومقاوم للماء والغبار بشهادة IP67 بيفضل لمدة 30 دقيقة على عمق 1 متر تحت المية. والميزة الثالثة في الجالاكسي A55 5G أداء المعالج رائع في أي استخدام مع تطوير المعالج الرسومي علشان يقدم أداء أفضل في الألعاب التقيلة بالتحديد زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب الرسوميات العالية بشكل عام. والميزة الرابعة في الموبايل بيدعم سماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات علشان تجربة الصوت تكون قوية ونقية. أما الميزة الخامسة في الجالاكسي A55 5G الشاشة سوبر أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد أداء سريع وسلس في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة. والميزة السادسة في الموبايل الكاميرات بتقدم أداء رائع في التصوير بشكل عام وفي تصوير الفيديوهات بشكل خاص، لأنها بتدعم خاصية السوبر HDR علشان تاخد تجربة تصوير فيديو محترمة. ده غير إنها بتدعم المثبت البصر الإلكتروني وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، يعني هتاخد صورة وفيديو على الرايق.
والميزة السابعة والأخيرة للجالاكسي A55 5G بيجي بأحدث نظام تشغيل أندرويد 14 مع واجهة One UI 6.1، وهتاخد تحديثات نظام لمدة 4 سنوات وتحديثات أمان لمدة 5 سنوات. دي العيوب والمميزات للموبايل. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الجالاكسي A55 5G. هعرض لكم السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا إن شاء الله. هسيبكم مع السعر. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربية. زي ما قلت لكم يا أصدقائي الأعزاء، لو حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا إن شاء الله. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل سوق وله ظروفه الاقتصادية. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله، ورمضان كريم. سلام.